Bonjour les élèves, le vidéo d'aujourd'hui, on va continuer les exercices des prismes et cylindres, pages 212, 213 et 214. On va commencer. Exercice de renforcement, page 212. Exercice numéro 19. Les phrases suivantes sont-elles vraies? Un prisme droit peut avoir 11 sommets? Non. Un prisme droit peut avoir 6 faces? Non, 5. Si c'est un prisme droit peut avoir 12 arêtes? Non, 9. Un prisme droit peut avoir 10 sommets et 12 arêtes? Non. Toutes les phrases sont faux. Exercice numéro 20. Reproduire le dessin ci-dessous en remplaçant certains pointillés par des traits pleins afin d'obtenir une représentation en perspective d'un prisme droit. Donner deux solutions. On a un بريزم droit. هذا الرسم ديال البريزم الموشور اللي مرسوم عندنا تعطى لينا بنقط متقطعه، والمطلوب منا ان نعطيو لي فاس الواجهات اللي عندنا الاماميه اللي تظهر بكيفيه مزيانه بخطوط العريضه وبينه وواضحه، اما المختفيه فتنديروها بخطوط متقطعه تنخليوها. فكان عندنا هذا الموشور اللي منزل عندنا، فحاولنا ان الخطوط العريضه تكون هما الخطوط اللي باينه وظاهره، اما بالنسبه للمتقطعه فهما هادو اللي خوليناهم هكا ما عودناش رسمنا فوقهم. بالنسبه للسؤال المطروح اننا نعودوا موشور بطريقه ثانيه ونعودوا نرسموا غير الواجهات، يعني الواجهات المختفيين والواجهات اللي تيكونوا ظاهرين. الواجهات الظاهرين هما هادو اللي صبغناهم وحددناهم بالخط العريض، اما هاد الواجهه هذه فتتكون مختفيه. Exercice numéro 21. Même énoncé que l'exercice précédent، يعني نفس الأسئلة المطروحة بالنسبة للتمرين اللي كان فات اللي هو 20. فمعطي لينا هذا الشكل هذا اللي حددنا بالخط العريض الأوجه اللي هما ظاهرين، وخلينا بالخط المتقطع الأوجه اللي هما مختفيين. فمطلوب منا أننا ننجزو شكل آخر ولكن يكون بكيفية أخرى، فكان هذا هو الشكل اللي نجزناه. نحاول أنه يكون موضح. فهو هذا، يعني هو هذا الثاني هذا كان معطي لينا هذا، فحاولنا أن نبدلو لا بوزيسيون ديالو ونرسموه بطريقة أخرى، وهو هذا. غادي نشوفو l'exercice numéro 22. Reproduire et compléter les figures pour obtenir deux représentations en perspective cavalier de cylindre de révolution. معطي لينا جوج الاشكال بصح ما كاملينش. معطي لينا هذا الشكل اللي بالازرق وكذلك هذا الشكل هذا ديال لي سيلندر. شنو المطلوب منا في هاد الشكلين؟ اننا نكملوهم ونكملو السيلندر ديالنا بالطريقه اللي مضبوطه. فكان يخص لنا في هذا الشكل هذا هاد لا بارتي كملناها وتممنا السيلندر ديالنا، وفي هاد لا بارتي هذه الزرقاء اللي كانت معطينا بحال الرقم 9 فكملنا بهكا، عاودنا رسمنا وكملنا السيلندر ديالنا، وكان هذا هما الشكلان المطلوبان لينا وكملناهم بهذه الطريقه هذه. فكان هذا هو الجواب على السؤال 22. Exercice 23. Produis les prismes suivants sur ton cahier et colorie si c'est possible une face parallèle à la face bleue. عندنا 4 ديال لي figure 1 B C et D. هاد الاشكال ديال لي بريزم عندنا دو بريزم وعندنا واحد جوج الاشكال اخرين. فنشوفوا هاد الواجهه الزرقاء هذه يعني المقابله ديالها ب وتكون متوازيه معها. فبالنسبه لنا هذه فما عندهاش واجهه موازيه لها، يعني ما كايناش في غادي نشوفوا في بتي بي عندنا هاد المثلث اللي بالازرق الواجهه ديالو هو هذا اللي الرصاصي. غنشوف بتي سي عندنا هاد الواجهه الزرقاء المقابله ديالها هي هذه، وبتي دي الواجهه الزرقاء المقابله ديالها هي هذه. وبهكا غادي نكونوا اجبنا على السؤال 23، يعني تلونوا الجهه المقابله لهاد الواجهه الزرقاء.
فبالنسبة لبتي أ ما عندناش الواجهة الموازية لها. غادي ندوزو l'exercice numéro 24. Reproduis ces prismes sur ton cahier et colorie si c'est possible une face perpendiculaire à la face rouge. Y a-t-il plusieurs solutions؟ عندنا هاد لي 4 فيغور، المطلوب منا أننا لونو الجهة العمودية والمقابلة الواجهة الحمراء. عندنا هاد الواجهات الحمراء هادو اللي في 4 الاشكال ديالنا. فبالنسبه للواجهه العموديه على هذه هي هذه، اما هذه في الواجهه العموديه ديالها ما عندناش، يعني كاينه غير الموازيه لها. بالنسبه لهاد الحمراء عندنا الموازيه ما عندناش العموديه، اما بالنسبه لهذه حتى هي كاينه الموازيه وليس العموديه، فقط عندنا الشكل في لا فيغور تيتا. كان هادو هما الاشكال اللي عندنا هنايا. الجواب كان هو تيتا. غادي نشوفوا l'exercice numéro 25. شنو تيقول لنا l'exercice numéro 25؟ عندنا produit le parallélépède suivant sur ton cahier, puis colorie dans une même couleur tous les arrêts parallèles. De combien de couleurs différentes auras-tu besoin؟ شحال من لون غادي نحتاجو باش غادي نرسمو جميع الواجهات، جميع الأحرف المتقابلة مع بعضياتها في هذا الشكل. فرسمت أنا هذا الشكل هذا وحددت يعني شحال من الكولور اللي غادي يكون عندنا. تقريبا غيكونوا عندنا هاد لي كولور هادو. نحاول اني نوضح لكم الشكل. فبالنسبه لهاد اللون الاخضر فعندنا موازي لهذا وكذلك موازي لهذا وموازي لهذا. عندنا اللون الاخضر هو هذا. بالنسبه اللون غوز فاتح يعني عندنا هذا متوازي مع هذا وهذا متوازي مع هذا وهذا موازي لهذا وهذا موازي لهذا، يعني هذا هو ثاني لون نزلنا. ونشوفوا ثالث لون هو هذا الفيولي البنفسجي. عندنا هذا اللون الفيولي عندنا متوازي مع هذا وكذلك هذا متوازي مع هذا. الالوان اللي دخلنا في هذا الشكل هذا كانوا عندنا هما 3 الوان فقط، الاخضر والغوز والفيولي، le vert, rose et violet. 3 ديال لي couleurs. Exercice numéro 27. Cite tous les paires d'arêtes dont tu peux affirmer qu'elles sont parallèles. عندنا 2 ديال لي فيغور تيتا et petit b. عندنا هذا وكذلك عندنا هذا الشكل هذا. فغادي نلونو غادي نبينو جميع لي زاري اللي تيكونوا متوازين مع بعضياتهم. فبالنسبه للبتيتا هذا هو الشكل اللي متوازي مع الاخر. عندنا المثلثات دي او اف مع ا بي سي في هذا الشكل هذا. اما بالنسبه لبتيت بي عندنا اي بي او كا مع ا بي سي ام، وعندنا جي اي بي اي مع ام سي دي ال، وكذلك باقي عندنا الرباعي ا بي جي اي مع دي ال او كا. كان هذا هو الجواب على هذا l'exercice numéro 27. نشوفوا l'exercice numéro 28. Quels sont les arrêts cachés sur le prisme droit A, B, C, D, E, F et sur G, H, I, J, K, L؟ بالنسبة عندنا هنايا جوج ديال الاشكال اللي تنشوفوا فيهم هنايا. فعندنا هذا بريزم وهذا راه ماشي بريزم، ما عندوش نفس يعني القاعده وهكا. فبالنسبه للشكل الاولاني هذا اللي تنتكلم عليه، عندنا في هذا البريزم هذا الواجهه اللي هي متخبيه هي هذه الواجهه الرصاصيه اللي لونتها باللون الرصاصي ا بي سي، المقابله للواجهه ديال اف دي اف او دي اف. فهذه هي الواجهه المختفيه. اما بالنسبه للشكل الثاني ديالنا فالواجهه المختفيه هي الواجهه جي اي اش، جي اي اش المقابله للواجهه جي ال كا. فلونا الواجهه جي اي اش هي الواجهه المختفيه. Exercice numéro 29.
Complète les dessins suivants pour qu'ils représentent des prismes droits en perspective cavalier. عندنا 4 ديال لي هما هادو ديال الاشكال. عندنا الشكل تيتا، تي بي، تي سي، تي دي. فبالنسبه لهاد البريزم هذا شنو غادي نديرو فيه؟ غنديرو فيه داك نكملوه، حيت ما عطاوهمش لنا كاملين، مطلوب منا اننا نكملو هاد الاشكال اللي عندنا. فبالنسبه لهاد الشكل هذا تيتا فكملناه، درنا هاد الواجهه اللي كانت خاصه وكذلك هذا، ودرنا الخطوط المتقطعه ديال الاوجه اللي هما ما باينينش ومختفيين، لي سون كاشي. غادي نشوفوا في هاد الشكل هذا بتي بي. عندنا هاد الشكل هذا فكانت ناقصه هاد الواجهات ديال المثلث الفوقاني وكذلك باش نتمو هاد المربع هذا، فكملناه بهذا الشكل هذا اللي هو مبين في الصوره. غادي ننتقلوا الشكل لي فيغور اللي بقاو لينا بتي سي اي بتي دي. بالنسبه لهذا الشكل هذا فكانت عندنا هاد القاعده وكذلك هاد الواجهه، فبقى لينا اننا ننجزوا هذا الشكل باننا نتموه وديروا الخطوط المتقطعه اللي تتبين لنا الواجهه المختفيه. اما بالنسبه لا فيغور بتي دي فهذا هو الشكل. عندنا قاعده صغرى وقاعده كبرى، وهادو هما الخطوط المتقطعه ديال اللي في هذا الشكل اللي مختفيين. وهكا غادي نكونوا نجزنا التمرين ديالنا. هذا هو الشكل ديال بتي دي وبتي سي وبتي بي اي بتي ا. فكان مطلوب لنا فقط في هذا التمرين اننا نكملوا الرسم ديال هاد الاشكال اللي مقترحه عندنا في التمرين. غادي نشوفوا l'exercice numéro 30. Complète les dessins suivants pour qu'ils représentent des prismes droits en perspective cavalier. عندنا 4 figures. عندنا هاد البريزم هذا وكذلك عندنا هاد الشكل بي اي سي اي بتي تي. فبالنسبه مطلوب منا ان نكملوا هاد الشكل هذا ونوضحوا فيه الجوانب اللي هي مختفيه والجوانب اللي هي ظاهره. المختفيه نديروها بنقاط متقطعه. فكان هذا هو الانجاز ديال بتيتا، اننا تنديروا نقاط متقطعه هنايا وهنا خط موصول. اما بالنسبه لبتي بي فكان هذا هو الشكل، انجزنا النقط المتقطعه اللي ما هيش تكون ظاهره، وكان هذا هو الانجاز ديال شكل بتي بي. اما بالنسبه لهذا فالواجهه ديالنا عندها قاعده كبرى وقاعده صغرى، يعني لتحت عندنا تقريبا متوازي الاضلاع والفوق ديالو هو واحد متوازي الاضلاع اللي قاعده ديالو صغيره. فكان هذا هو الانجاز ديال الشكل. وغادي نفوت لهذا، كاين عندنا مثلث صغير في التحت في الفوقي، ولتحت عندنا مثلث كبير. كان هذا هو الانجاز ديال ليكزارسيس 30. فقط اننا نكملوا الشكل ب الخطوط العريضه اللي هي الواجهه الاماميه هي اللي هي واضحه وباينه، وبالخطوط المتقطعه اللي هي تتكون كاشي ومختفيه. Exercice 31. Complète les dessins suivants pour qu'ils représentent des cylindres droits en perspective cavalier. فالأسئلة مطروحة هنايا ومتشابهة، فالمطلوب منا أننا نكملوا هاد لي سيلندر بأننا نوضحوا الخطوط العريضة، الواجهة اللي تتكون باينة وواضحة، وبالنسبة للواجهة اللي تتكون مختفية نديروها بخطوط متقطعة. فالشكل ديالنا أ أصبح على هذا الشكل، بتي بي على هذا الشكل هذا، نحاول نبين الصورة، وكذلك عندنا الشكل بتي دي و بتي سي. كان هذا هو الجواب، أننا سنكملوا الخطوط العريضة وبالخطوط المتقطعة. نمروا إلى تمرين 32. On a l'exercice 32. Les dessins suivants représentent-ils des patrons de prisme droit? Justifiez tes réponses. بالنسبة لهاد les 4 figures عندنا A, B, C, D. عندنا A et C. Ce sont des prismes droits, mais par contre B et D ne sont pas des prismes droits. علاش؟ لحقاش بالنسبه ل A و C تتحقق فيهم جميع الشروط ديال البريزم دروا، اللي هما جميع كل واجهه متقابله مع الاخرى متساويه ومتقايسه، يعني كل واجهتين تتقابلوا مع بعضياتهم تيكونوا متقايسات بالنسبه ل A و C. اما بالنسبه ل B و D
ماشي دي بريزم دروا. غادي نمرو l'exercice numéro 33. L'exercice numéro 33. On a commencé ci-dessous sur papier quadrillé le dessin d'un patron de prisme droit à base triangulaire. عندنا هذا هو le prisme ديالنا. فالسؤال اللي هو مطروح: combien de faces manque-t-il sur ce dessin؟ 3 ديال les faces. 1 2 3. وبالنسبة quelles sont leur nature géométrique triangle ولا quadrilatère؟ quadrilatère باينة ماشي triangle ماشي مثلث. reproduire et compléter ce patron. كملنا لو باترون ديالنا بهذا الشكل. كان هذا هو التكملة ديال لا فيغور ديالنا. Exercice numéro 34. En deux, le prisme droit suivant où AE est égal à 6 cm. Première question. Représentez sur papier quadrillé le solide BCDFGH. نعاودو نقولو هذا على واحد الورق اللي هو يكون بهاد التربيعات هادو البعد ديالهم تيكون 1 سنتيمتر. يعني غير ترسمو هذا الشكل ديالنا هاد لا فيغور فوق ورقه اخرى تتكون مربعه. بالنسبه لا دوزيام كيستيون غادي نمروا ليها. السؤال المطروح: ce solide est-il un prisme droit؟ فهو c'est un prisme droit. يعني جوستيفيكاسيون عندنا هنايا اصلا لا من الشكل ولا بالنسبه عندنا اون دون لو بريزم دروا. يعني سؤال شويه سهل بزاف. بالنسبه لا troisième question: tracer un patron de ce solide. بالنسبه للباترون ديال هذا السوليد هذا فهو غيكون مشابه لهذا الشكل هذا. فتقريبا تيكون على هذا الشكل. لو باترون تيكون على هذا الشكل هذا. هذا هو لو باترون ديال هذاك البريزم دروا ديالنا. Exercice numéro 35. Tracer un patron du cylindre ci-dessous. عندنا هذا السيلندر هذا اللي عنده القيمة 3 سنتيمتر. هنا 1.5 في الشعاع وعندنا هذه الأسطوانة. فباش غادي نقيسو لو بيريمتر باش نوجدو البيريمتر ديالنا نديرو بي تساوي 2 في بي فوا ار est égal. عندنا جوج في بي هي اللي 3.14 في 1.5 اللي هو الشعاع. نكالكوليو هاد القيم اللي عندنا غتعطينا القيمه ديال 9.42. بالنسبه للشكل ديالنا غادي يكون على هاد الشكل. فبالنسبه للباترون اللي غادي يخرج لينا فتقريبا غيكون مشابه لهذا الا بعض واحد التغيرات في هاد القيم. فانا خديت لكم واحد الشكل اللي هو جاهز وغادي نحول لكم القيم. كانت هنا 5 سنتيمتر. بالنسبه لحنايا الارتفاع اللي عندنا هو 3. اما بالنسبه للدائره الصغيره اللي غادي يكون عندها من هنا لهنا الديامتر ديالها غيكون فيه 3 ديال لي سنتيمتر. وبالنسبه للشعاع اللي هو 1.5 زائد 1.5 غتعطينا 3 ديال لي سنتيمتر. اما بالنسبه لهنايا فغادي نشدو الديامتر ديالنا مضروبه في بي غتعطينا 9.42. ديجا حسبت لكم هاد القيمه اللي كيفاش وجدناها. يعني بي 2 في بي في ار عطاتنا 9.42 سنتيمتر تقريبا. هذا هو لو باترون اللي غادي يكون عندنا.